يقول الله جل وعلا والفجر وليال عشر. يقسم الله تعالى بالفجر كما أقسم والعصر وبغير ذلك، وهو سبحانه وتعالى يقسم بما شاء من خلقه. أما خلقه فلا يجوز أن يقسموا إلا به سبحانه وتعالى، ما يجوز أن تقسم إلا بالله، تقول والله وعزة الله ونحو ذلك، يعني تقسم بالله بأسماء الله تعالى وبصفاته، لكن لا يجوز أن تقسم بغير الله تعالى. حتى القسم بالنبي صلوات ربي وسلامه عليه وهو أحب إلينا من أنفسنا وآبائنا وأمهاتنا، ما يجوز تقول والنبي عندما تقسم، ولا يجوز أن تحلف بأبيك أو نحو ذلك. قال الله جل وعلا هنا والفجر وليال عشر. الليالي العشر قيل هي الليالي العشر الأوائل من شهر ذي الحجة التي تسبق الحج، فإنها فيها من الفضائل والأعمال الصالحة الشيء الكثير. وليال عشر، وقيل الليالي العشر هي الليالي الأواخر من شهر رمضان، وسواء كانت الأوائل الأيام الأوائل من عشر ذي الحجة أو الليالي الأواخر من شهر رمضان فكلاهما له فضله عند الله تعالى. وليال عشر. ثم قال جل وعلا والشفع والوتر. الله تعالى يحب صلاة الليل ويثني على أصحابها دائما ولها فضلها، وصلاة الوتر على فضلها وجلالة قدرها خففها الله على عباده، فيجوز أن تصلي الوتر ولو ركعة واحدة تقرأ فيها سورة قل هو الله أحد فقط، وصليت الوتر وقمت الليل، وتكتب عند الله تعالى تلك الليلة من قوام الليل. ولذلك قال الله جل وعلا هنا والشفع والوتر. فالشفع هو الركعتان اللتان تصليان قبل الوتر، يعني قبل الركعة الواحدة تكون 3 ركعات، ركعتين وتسلم منهما هي الشفع، ثم ركعة واحدة وهي الوتر. والشفع والوتر. والليل إذا يسر، يعني إذا يسير الليل وينطلق ويرخي سدوله عليكم، يسري يعني يدخل عليكم ويرخي سدوله ويغطيكم. من الذي يأتي بالليل إلا الله سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا قل أرأيتم من جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة. من يأتيكم بليل تسكنون فيه؟ من الذي يأتي بالليل لو الله تعالى جعل النهار مستمرا؟ وهناك في بعض نواحي الأرض في شمال الكرة الأرضية قريب من القطب وفي جنوبها أيضا أحيانا يمر عليهم أشهر وهم ليل تام أو نهار تام. من الذي يأتيهم بالليل إذا شاء أو النهار إذا شاء إلا الله جل وعلا. ولذلك أقسم الله تعالى بالليل، وقال بعد ذلك هل في ذلك قسم لذي حجر، يعني هل هذا القسم مقنع لصاحب العقل؟ حجر يعني عقل وحكمة. هل هذا القسم مقنع لك أنك تعبد الله ولا ما غير مقنع؟ ثم قال جل وعلا ألم تر كيف فعل ربك بعاد. عاد القبيلة المعروفة التي كانت تبني بيوتها نحتا في الجبال، وقد أرسل الله تعالى إليهم نبيه هودا عليه السلام. ألم ترى يا محمد صلى الله عليه وسلم لما أعرضت عاد عن التوحيد والتقوى والعبادة، ألم ترى كيف فعل الله تعالى بها؟ ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وذكر الله جل وعلا أحوالهم بهذا. وإرم هي القبيلة المعروفة في بلاد اليمن، وذات العماد أي ذات الأعمدة القوية العظيمة التي تعتمد عليها في بنائها لبيوتها. إرم قبيلة معروفة. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، يعني بلادهم في قوة صناعتهم وكبر ما صنعوا من بيوتهم ونحتهم، هذه لا يوجد في البلدان من هو في قوتها. نحت في الجبال الصم الثابتات. قال التي لم يخلق مثلها في البلاد في جميع البلدان، كما قال لهم نبيهم هود واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. ثم قال جل وعلا لما ذكر قوم عاد اللي هم رسولهم ثمود، قال بعدها وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. ثمود هم قوم صالح عليه السلام، والواد هو وادي القرى، أي نحتوا بقوتهم جابوا الصخر، يعني نحتوا الصخر، نحتوا الصخور واتخذوها مساكن. ثم قال وفرعون ذي الأوتاد. أوتاد أي الجنود الذين ثبتوا ملكه. وقيل الأوتاد لما أراد أن يعذب زوجته وضعها على خشبة وثبت أيديها وأرجلها بأوتاد. هذا قيل هذا وقيل هذا.
وقيل الأوتاد هم الجنود الذين ثبتوا ملكه، فرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. كل هؤلاء عاد وثمود وفرعون طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. وأي فساد أعظم من الشرك وما يتبعه من فاحشة وظلم للناس وأكل أموال الناس بالباطل، فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب، أي صب الله تعالى عليهم من العذاب. السوط هو الذنوب، يعني هو السجل أو الدلو، فسمي يعني سمي جزء العذاب الذي جاءهم كأنه صب عليهم من دلو يعني أخرج من العذاب، كما أنك تستخرج الماء من البئر في الدلو وتصبه، كذلك صب الله تعالى عليهم ذلك. صوت عذاب. إن ربك لبالمرصاد. لبالمرصاد أي إن ربك غير غافل عمن يعصيه، هو سبحانه وتعالى قادر عليه، لا يفوته أحد ولا يفر بين يديه أحد. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه، إذا ما اختبره ربه فأكرمه ونعمه، أكرمه بالمال، بالأولاد، بالزوجة، بالبيت الواسع، بالوظيفة، بالمنصب العالي، ونعمه جعله منعما، فيقول ربي أكرمن، يعني ربي إنما أكرمني لصلاحي ولتقاي، أو لأن الله يحبني، أو لأن هذه الكرامة ستبقى معي دائما. يعني يغتر بدنياه التي آتاه الله إياها، هذا باختصار. يغتر بدنياه التي آتاه الله إياها، فيورثه هذا الإكرام، بدل ما يشكر الله تعالى عليه ويتواضع بين يديه ويحسن إلى عباد الله، لا، يجعله هذا الإكرام الذي وجده وهذا النعيم يجعله متكبرا متغطرسا، كما قال قارون إنما أوتيته على علم عندي. فربما منع الزكاة عن المحتاج، وربما فعل بهذا المال أنواع المعاصي، وكان يقول ربي أكرمن، يا أخي ربي اللي أعطاني، أنتم ما أعطيتوني، خلوني أستمتع، خلوني أفعل كذا وكذا. هذا معناه. فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه. قدر يعني ضيق عليه رزقه، فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن، الله اللي ما وفقني، الله اللي ما أعطاني. فربما وقع في المعصية بناء على هذا. بعض الناس يتاجر بالمخدرات مثلا، تقول له ما يجوز، قال يا أخي ربي ما أعطاني رزق. مثلا امرأة تقع في مثلا البغاء، فتقول لها يا أختي ما يجوز هذا، اتق الله، تقول لك لا، الله ما أعطاني رزق إلا عن هذا الطريق. رجل يبيع الخمور مثلا، لا يجوز، يقول لك طيب ربي ما أعطاني. هكذا هؤلاء يفعلون، تنطبق عليهم الآية. وهذا ابتلاء من الله، أن الله أعطى فلان وحرم فلانا. فقال الله جل وعلا هنا وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانا، الله اللي جعلني أسلك هذا السبيل، أهانا من الإهانة. قال الله كلا، هذا كلام غير صحيح. كلا، كلامكم الذي قلتوه غير صحيح. كلا، بل لا تكرمون اليتيم. أعطيناكم ورأينا بأن هذا الإعطاء جعلكم لا تكرمون اليتيم الذي مات أبوه وكاسبه والمنفق عليه، ولا تحاضون على طعام المسكين. لا يحث بعضكم بعضا، تحاضون، تحثون وتشجعون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما. التراث هو الميراث الذي يرثه الإنسان من الميت. أكلا لما يعني جمعا، تأكلونه وتفرح، والله يا فلان مات ودخلت أنت مع الورثة، والآخر مات ودخلت مع الورثة. قال وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا، يوم القيامة إذا دكت حبا جما يعني كثيرا. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. دكت الأرض وتغيرت السماء، وجاء ربك والملك صفا صفا. جاءت الملائكة صفوف بين يدي ربها سبحانه وتعالى. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. يعني يوم القيامة إذا عرض العباد للحساب جيء بجهنم تقاد ب70,000 زمام، 70,000 مقبض، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. الله يعيذنا وإياكم منها. يومئذ يتذكر الإنسان إذا رأى النار ورأى الملائكة ورأى القيامة وأنى له الذكرى. يتذكر أنا ما صليت، أنا ما صمت، أنا ما آمنت بالله، أنا ما تصدقت، أنا ما بررت والدي، أنا ما فعلت كذا.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي. الحياة الحقيقية هي التي آتيها الآن، جنة أو نار. يا ليتني قدمت عملا صالحا ينفعني، يا ليتني قدمت لحياتي. قال الله فيومئذ، في يوم القيامة، لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يوثق يعني ربط. يا أيتها النفس المطمئنة، يقال لنفس المؤمن عند الموت ويقال لها عند البعث أيضا، الله يجعلنا وإياكم منهم. يا أيتها النفس المطمئنة الهادية الساكنة المرتاحة التي ليست فزعة، يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. أنت راضية عما قدمت فرح به، مرضية يرضيك الله تعالى ويعطيك أحسن مما فعلت. الحسنة ب10 أمثالها ويضاعفها إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. فادخلي في عبادي، ادخلي مع عباد المؤمنين، ادخلي مع الأتقياء، ادخلي مع الصالحين، وادخلي جنتي. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من هؤلاء. قال الله جل وعلا لا أقسم بهذا البلد، يعني مكة. والله جل وعلا يقسم بما شاء من خلقه سبحانه وتعالى، ولا يقسم الله تعالى إلا بعظيم. فأقسم بالفجر والعصر والضحى والتين والزيتون وطور سينين والشمس إذا كورت إلى آخره. وهذا أيضا نوع من القسم، تعظيم لمكة. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد، أنت تسكن في هذا البلد وتبقى فيه. قال ووالد وما ولد، يعني إقسام بآدم وذريته، أو إقسام بأي والد وما ولده. قال ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. الدنيا دار تعب ودار نصب، يكابد الإنسان فيها، يحرث الأرض ويحصد ويسوق الإبل، يفتح الدكان، يشتغل في المصنع، يعمل بحوث، يعني يعالج، يمرض يوما ويشفى يوما، مشاكل بينه وبين زوجته، مشاكل بينه وبين أولاده. قل أن تجد من الناس من هو سليم من أي شيء يكدر عليه خاطره. الآخرة فقط هي التي ليس فيها أي شيء يكدر الخاطر أو يضيق عليك صدرك. لكن في الدنيا لقد خلقنا الإنسان في كبد. ثم قال جل وعلا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. هذا الإنسان الذي يعصي الله ويفعل ما يفعل من ظلم الناس وغيره، يحسب أن ما في أحد يقدر عليه؟ كما قال الله تعالى عن أقوام آخرين قالوا من أشد منا قوة. قال الله أولم يعلموا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا، يعني الإنسان إما أن يكون طائعا ودخلت على نيته الرياء والسمعة وبدأ يقول لبدا يعني كثير، يا أخي أنفقت مالا كثيرا، يا أخي أنا كثر خيري، يا أخي تصدقت على مسكين وبنيت مسجدا وكثر خيري، الله يجزيني خير، يعني يتكاثر المال الذي بذله في الخير. أو أهلكت مالا لبدا أي أنفقت أموالا كثيرة لسعادة نفسي ولم أجدها، فهو لا يزال في كبد. يقول يا أخي أنفقت في المخدرات، وأنفقت في الخمر، وأنفقت في السفر، وأنفقت في كذا وكذا من الفواحش، وأنفقت ما وجدت السعادة. أنفقت مالا لبدا، أنفقت مالا كثيرا، لبدا أي كثيرا، كأنه ملبد بعضه فوق بعض. أنفقت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد، سواء كان في أنفق هذا المال وأهلكه في الطاعة أو أهلكه في غير الطاعة. أيحسب أن الله تعالى غافل عنه، ما يعلم أن في ملائكة تكتب عليه هذه الأشياء وتسجلها عليه. أيحسب أن لم يره أحد. ثم قال الله ألم نجعل له عينين، نحن خلقناه خلقا حسنا وزيناه، ولسانا وشفتين. وتخيل لو أن اللسان يوجد من غير شفتين، ولو أن إنسانا أصابه حريق أو غير ذلك وزالت شفتاه ورأيت أسنانه ولسانه، لا رأيت شيئا يعني ربما لا تستمتع بالنظر إليه كما تستمتع بالنظر إلى تام الخلقة. فالله تعالى يقول إنه زين خلق الإنسان وكمله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين، يعني الطريقين، طريق الخير وطريق الشر. قلنا له إن أنفقت المال في الخير فهذا طريقه، تحسن إلى أرحامك، إلى والديك، إلى الأيتام المساكين، تنفقه على طعامك وشرابك ولباسك ومسكنك والأمور الحلال والمباحة، ما عليك بأس.
والنجد الآخر، الطريق الآخر، أن ينفق المال في الحرام من وقوع في معاصٍ وظلم للناس وغير ذلك. وهديناه النجدين. ثم قال جل وعلا فلا اقتحم العقبة. الإنسان الذي يمن على ربه إذا أنفق أو لا يعمل بالصالحات، هذا ما اقتحم العقبة. العقبة هي الحاجز الذي يكون بينه وبين المغفرة والرحمة، يحتاج الإنسان إلى جهد حتى يتجاوزه. فلا اقتحم العقبة. وما أدرك ما العقبة؟ فك رقبة، اعتاق عبد مملوك تشتريه وتعتقه في سبيل الله، أو إطعام في يوم ذي مسغبة. وما أدراك ما العقبة؟ فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. المسغبة هو شدة الحاجة، مجاعة، فيأتي ويطعم الفقير والمسكين. يتيما ذا مقربة، يكون اليتيم جمع ما بين أنه يتيم وقريب منك، رحم، وهذا أفضل الأيتام. أو مسكينا ذا متربة، مسكين كثر عليه الفقر إلى درجة أنه جلس على التراب، حتى البساط اللي في بيته باعه وجلس على التراب. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. يقول اصبر على ما أصابك، واصبر على العبادة، اصبر على الصدقة، وارحم الناس، وتواصوا، يتواصون بالخير. أولئك أصحاب الميمنة، والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، أصحاب الشمال، عليهم نار مؤصدة أي مغلقة. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم ويغفر لنا ولكم. يقول الله جل وعلا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. هذا قسم من الله تعالى بما يشاء من خلقه جل وعلا. والشمس وضحاها، ضحاها يعني إذا وضحت وظهرت للناس. والقمر إذا تلاها، القمر إذا غابت الشمس ثم تلاها القمر وظهر، ثم غاب القمر وظهرت الشمس، فهما يتعاقبان على الناس، الشمس ثم القمر يتعاقبان على الناس. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. إذا ظهرت الشمس ظهر ضوءها مع الفجر، وبدأت الشمس تبدو شيئا فشيئا، فإذا ظهر النهار جلاها، نظر الناس إلى السماء والتقت أعينهم تنظر إلى الشمس جلية واضحة. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. إذا استمرت الشمس مع الناس إلى وقت الغروب ثم غشيها الليل وغطاها وظهر القمر. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. يعني هذا تعجب من عظمة هذه السماء وقسم بها وما بناها. إما المقصود أن الله جل وعلا هو الذي بناها، فهو يقسم سبحانه وتعالى بذاته الشريفة جل في علاه، أو يقسم ببنائها وعظمته. والسماء وما بناها، التي يرون السماء بغير عمد، يرونها وفيها من الكواكب والأعاجيب ما فيها، فأقسم الله تعالى بها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. طحاها يعني مدها وسواها، فصرت تحرث فيها وتزرع وتسير وتبني بيتك وتتنقل بين البلدان. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. خلق الله جل وعلا النفوس وسواها، يعني أحسن خلقها سبحانه وتعالى وكملها، وجعل الله تعالى في هذه الأنفس من العجائب النفس اللوامة التي تلوم صاحبها على إذا فعل الخطأ أو المعصية، تبدأ تلومه لماذا فعلت. والنفس الأمارة بالسوء التي تأمره افعل كذا وكذا. والنفس الشهوانية التي دائما تشتهي المحرمات. والنفس الحيوانية التي تشتهي فعل أشياء ربما حتى الحيوانات لا يفعلونها ونحو ذلك. فقسم أهل العلم النفوس إلى أقسام. فالله تعالى يقول إنه سوى النفس وأكمل خلقها، لكن الناس يستجيبون لوسوسة الشيطان ويفسدون أنفسهم. قال ونفس وما سواها فألهمها، يعني قذف في قلبها، ألقى في فطرتها فجورها وتقواها. ألهمها، علمها. هذا الفعل فجور وهذا الفعل تقوى. وهذا ترى حتى عند غير المسلمين، يعلم من هذا خطأ وهذا صواب،
ولو تقول له أيهما تراه صوابا، الذي يتعاطى مخدرات أو الذي لا يتعاطى، لقال لك بل الذي لا يتعاطى. هل ترى الأسلم والأوفق هو الذي يضرب الناس أم الذي يحسن إليهم؟ لقال لك بل الذي يحسن إليهم. هل ترى الأرض والأسلم الذي يستعمل ماله في النفع وما يعود عليه بمصالح أو الذي يستعمله في الفساد؟ لقال لك بل الذي يستعمله في ما يعود عليه بالنفع. فألقى الله تعالى في النفس معرفة ما هو فجور وما هو تقوى، ولذلك قال جل وعلا هنا فألهمها، يعني قذف في قلبها في فطرتها في فطرة النفوس فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، زكاها يعني طهر نفسه من الإثم، وقد خاب من دساها يعني غمسها وأخفاها عن الخير وغمسها في الشر. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث طغيانها وإفسادها إذ انبعث أشقاها، أشقاهم قدار بن سالف اسمه، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. قالت ثمود لنبيهم صالح هل تريدنا أن نؤمن أنك نبي؟ قال نعم. قالوا نريد منك معجزة. قال طيب تأتيكم معجزة. قالوا لا نحن نختارها، أخرج لنا من هذه الصخرة العظيمة ناقة حامل. فدعا الله تعالى وخرجت الناقة من تلك الصخرة، وأمرهم ألا يضروا الناقة بشيء، وأن يشربوا من لبنها يوما وهي تشرب من البئر، وفي اليوم الآخر هم يشربون من البئر وهي ترتاح ما يشرب من لبنها. فأقبل من أقبل وقتل هذه الناقة وقتل ولدها. فقال الله تعالى إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، اتركوها هي تسقيكم من اللبن واتركوها تسقي نفسها من البئر. وسقياها فكذبوه فعقروها يعني نحروها قتلوها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم، دمدم عليهم ربهم بذنبهم أي دمر عليهم، وعمهم الله تعالى بالعقاب وأرسل عليهم صيحة من فوقهم فسواها، سوى بلدانهم، أصبحوا جاثمين على ركبهم، سوى بلدانهم بالأرض، ولا يخاف عقباها، ولا يخاف الله تعالى أن ينتصروا عليه أو أن يعني ينتقموا منه، بل هو القاهر جل في علاه. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.